تومي بالذاتي يا لهوي، مجاش في بالي انهم هيفرجوا عنه. راسه في الارض على امل ان الناس تنسى. الناس كده كده هتفتكر، ولما يشوفوه ماشي في الشارع عندهم في المنطقة ده مش هيبقى حلو لينا في البيزنس. طب وايه العمل دلوقتي يا عم سوني؟ هنعامله معاملة صاحبنا القديم، بس هنخليه مشغول بعيد عننا بره المدينة. احنا كنا عايزين نوسع البيزنس بتاعنا صح؟ ودلوقتي فايس سيتي عبارة عن منجم ذهب. الكولومبيان والمكسيكان ده حتى المهاجرين بتوع كوبا عايشين هناك وقاطعين لنفسهم حتة حلوة من السوق. بس دي مخدرات يا سوني، مفيش حد من العائلات هيقرب منها اصلا. الزمن اتغير، والعائلات عمرهم ما هيدونا ظهرهم، وأعدائنا هناك عمالين يعملوا فلوس طرش. فاللي هيتم دلوقتي ان احنا هنبعت حد هو اللي يخلص لنا شغلنا الشمال كله هناك، واحنا نقطع لنفسنا حته حلوه من السوق. اوكي؟ مين تبعنا موجود هناك؟ كين روزنبرج عرة المحامين. ازاي هيقدر يسيطر على تومي فيرزاتي ده؟ وده كمان مش محتاجينه. احنا هنسطب له الدنيا ان هو يحصل هناك، وهنديله حبه فلوس عشان يبدا على طول، وهنسيبه كام شهر، وبعد كده نروح له على هناك، نزوله زياره سريعه ونشوف وصل لحد فين. ايه يا رجاله، ايه كين روزنبرج هنا، هو انا اللي مستنيك اهو. الحمد لله على السلامه. انا المفروض اللي هوصلكم النهارده عشان نخلص الديل ده. اوكي، انا اتكلمت مع السبلايرز دلوقتي وهم على اتم استعداد ان هم يفتحوا معانا سكه بيزنس حلوه، ولو الديل ده ماشي كويس المفروض ان الدنيا معانا هتبقى حلوه وهتبقى جميله يعني المفروض. اوكي، المفروض ان هم 2 اخوات، واحد المفروض مدور الاوبريشن بتاع البيزنس، والتاني هو اللي هيبقى سايق الطياره. اوكي، هم دول اللي في الطياره، وعايزين نسلم مستلم واحنا واقفين على الارض على طول. اوكي ماشي، يلا بينا، وخلينا قريبين من بعض. جبت الحاجة؟ 100% طبيعي. فرز اول كولومبيان يا زميلي. طب ما توريني كده. اشوف الاخضر الاول. عشرات وعشرينات مستعملين. تمام كده متفقين يا زميلي. اطلع بسرعة، اطلع. انا بقيت عامل شبه اللي طلع دماغه من المزراب لمده ثانيه واحده بس، ولبس كل الخرا في وشه. بقول لك ايه، روح نام. طب وانت هتعمل ايه دلوقتي؟ هعدي عليك بكره في المكتب وهنقعد انا وانت ونحل الحوار ده مع بعض. ايه يا سوني؟ تومي عايش من شافك. افهمك يا اسطى، انت بس مشاعرك متلخبطه شويه، دول 15 سنه برضه وكانهم لسه امبارح. اعتقد ان دي مجرد وجهات نظر ان يعني. انت تعمل حياه العيله ديت عمرها ما كانت حاجه سهله، بس العيله ممكن تخلي بالها على نفسها عادي. المهم طمني، الديل معاك ماشي ازاي؟ خلصت لنا في شويه دهب ابيض؟ سوني احنا اتعمل لنا كمين، والديل ماشى زي الخرا، وهاري وليد قتلوا. تومي وحط امك كل ان انت بتهزر معايا. فلوس لسه معاك؟ لا يا سوني، الفلوس كمان مش معايا. دي كانت فلوسي يا تومي، كانت فلوسي. تومي اوعى تكون جايه معاك ان انت بتستشلحني، عشان مش انا الراجل اللي يتعامل معاه كده. ايه ده يا عم سوني؟
انا بقول لك دلوقتي على ضمانتي الشخصيه اني هرجع لك الفلوس بتاعتك وعليهم البضاعه كمان. تمام، انا عارف ان انت كده كده قادر ان انت تعمل كده، بس انا بحذرك يا تومي، لو كان في حد تاني هو اللي عمل كده كان زمانه ميت دلوقتي، بس علشان ده انت وانا وانت بينا تاريخ كبير، فانا هسيبك تهندل الموضوع ده على مهلك، وانا اديتك كلمه يا عم سوني ومش هرجع فيها. وانا هكلمك تاني كده كده. قال لك اروح انام شويه. الله العظيم، انا فضلت قاعد على نفس الكرسي ده طول الليل والنور مولع وما بشربش غير قهوه. دي مهزله. احنا اتفشخنا يا شقيق. تسمع مني؟ الحواش دول هيجوا لحد عندنا هنا وهيفصلوا رقبتي عن جسمي. انا ما عشتش حياتي ادرس قانون عشان يحصل فيا كده. قول لي هنعمل ايه دلوقتي؟ اخرس واقعد واهدى. انا هقول لك احنا هنعمل ايه دلوقتي. انت هتدور لنا وهتعرف مين اللي خد الكوك بتاعنا، وبعدها انا هروح عشان اخلص عليهم. دي فكرة حلوة، دي فكرة فشيخة. اديني 5 كده بس افكر. في هنا كولونيل متقاعد، كولونيل جوان جارسيا كورتيز. الراجل ده هو اللي ساعدنا سطب الديل ده بعيد عن العصابات والحوش بتوع فويس سيتي اللي عايشين هنا. هو المفروض ان هو دلوقتي عامل حفلة كبيرة على اليخت بتاعه، وكل الحتت التقيلة اللي في فويس سيتي هتبقى موجودة في الحفلة ديت. طبعا معايا انفيتيشن للحفلة، بس انا مستحيل ان انا اروح هناك ولا حتى هخرج بره الباب ده. انا قلت لك تخرس، انا هروح بنفسي. اوه استنى، انا طبعا بحب السبعينات وكل حاجه، بس انت مش رايح حفله في ستريب كلاب والحفلات اللي انت متعود عليها دي. مش قصدي حاجه، بس اللي انت لابسه دهوت مش هيكون مناسب على المكان اللي ايوه، انت ايه الغلط المفروض في رايحه لبسي يعني؟ خالص مش فاهم. تعدي على محل رافائيل وقول لهم ان انت تبعي، وهم هناك كده كده هيظبطوك. ماشي، يلا اتكل بالسلامه. جامده المكنه دي.